والديهم يتعاركوا يطلعوا هوايش كيما هذه. راهو هوايش. المرة اللي فاتت نوفل انت قصيتها في المونتاج، راهي معناها ما تعديتش، فهمت؟ تي oui، خاطر ما تتعدش. تو المرة اللي فاتت قصت في المونتاج، انت باش تقعد تو كل ما مش تخشش. لا، ما بالحق ما عادش تقولها لي هايشه. شنو ما تحب العباد في الشارع يقولوا لي هايشه؟ تحب انت شكون يسبك؟ ما قلقنيش. لا، مازلت تقولي هايشه نسبك. تراسبني، خلينا نسمع. تقول لي بالحق ما شو اسمك. شيء هايشه فهمنا فيها. قلت لك باش نقولها لك، قلت لي قول. تو وليت ما تحب تقول. قول لي لا. قلت لا، نقول لك هايشه، نقول لك هايشه. انا مثلا نجي نقول. لا، ما تنجمش تقولها. لا، نقولها لك. جرب تقولها. بجدك. ليه؟ احمد يا اخي، شنو هذا؟ ليه احمد؟ ليه عاد vraiment كسرت لها. بربي قص قص، شو اسمه، قص الاولاد. شنو هذا؟ ايه قص. خير روحكم صيبه كيكه. لبنى. ما بلدك وبركة. عيب ولا عيب ولا. والله طحت من عيني. نتفاهموا معاه، نتفاهموا معاه، نتفاهموا معاه. ما بلدو بركة. انا ما عادش نتكلم. لا. بنتي ما نحبش فيها. ما تقوليش ماكش راجل، ما تقوليش. لا لبنى، بربي قولي. قالت لي حيوان. لا يهمك فيه. ما تجيبهولنيش، ما تجيبهولنيش، ما حاجتيش معاك هكا. شنو تهز يدك على مراة؟ لاباس انت؟ شنو هذا؟ باهي، لحظة يا اولاد، نوسعوا بينا، نوسعوا بينا. حتى نحن نعرفوا نعيطوا، حتى نحن نعرفوا نعيطوا راه. يا احمد، لا ندوس مع الشيخ. اقعد. والله العظيم. اقعد، هو ما يقعدش، هو ما يقعدش. ماهوش متربي، ماهوش متربي. سامحني، هذيك بنتي ولا ما نحبش فيها. علاش كلمة ولا قطوسه باش نتربى؟ ما نحبش نخدم. هي كاوي شيخ كلها دخل. كلمة خايبة. باش تقول لهم. ايه، خايبة كلمه، ما هو ما زاد. يضربوه، يضربها. يا لبنى. هي قالت له وانت supposé واحد يقول لك ماكش راجل. ايه. ما قلتلوش ماكش راجل. انت بسيس عم تقول هكا. ما قالتلوش ماكش راجل هي. ما قالتلوش هي. ما يضرب بها، صدق ما يضرب بها. يا احمد، حتى تصفيقه كبيرة على احمد.